سلام الاخوان، سلام الاخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة لل couvre-lit تاع تركيا فيه ستة البياسات، فيه ربعة المخاد، جوج simples وجوج مطروزين، وفيه ليزار وفيه ال couvre-lit. بالنسبة للثمن ديالو 750 درهم، والتوصيل راه مجانا فيما كنتي في المغرب، تشد سلعتك عاد خلص الدفع عند الاستلام. تنصيفط السلعة بزاف لطنجة، تطوان، ناظور، الحسيمة، العرايش، الشاون، وزان، المضيق، الفنيدق، مارتيل. اللي خصاتو شي حاجة، رقم الواتساب والمكالمة 06 09 26 07 52. هذا راه couvre-lit تاع تركيا، تيتعطى للعروسة، تيتعطى cadeau، راه زوين بزاف. الناس اللي مقبلين على الزواج ولا اللي بيعطي شي cadeau زوين، راه فيه ستة البياسات، فيه ربعة المخاد وليزار وال couvre-lit. حنا كاينين في مراكش، نديرو التوصيل في المغرب كله، هو الدفع عند الاستلام، تشد سلعتك عاد خلص. وبالنسبة للثمن راه داير 750 درهم، والتوصيل راه مجانا، تشد سلعتك عاد خلص. بالنسبة للتصاور راه حقيقيين، التصاور راه حقيقيين، ما مهزوزينش بالانترنت، التصاور حقيقيين كي تشوفوهم مباشرة صورناه. الله يسر الجميع.